ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. اللي ما يعرفنيش انا نشوى. النهارده رايحين نكمل باقي اللف، رايحين نجيب لبس العيد بتاع حمزه. احنا الفيديو اللي فات جبنا لبس العيد بتاع اسيل، اليوم ما كفاش عشان يخلص كل الحاجات اللي احنا عايزينها، فراجعين النهارده تاني نجيب حاجات حمزه. ولو في وقت فاضل هنلف نجيب شويه حاجات كده ناقصانا. يلا بينا. دي البلازا هي يا جماعه، احنا داخلين عليها. حبيت اصورها لكم من بره بس كده. احنا داخلين الباركينج بتاعها و الاماكن المحلات اللي حواليها. مارشال هناك وتارجت. انا هدخل تارجت اجيب منه حاجه سريعا، وبعدين نروح على برلينتون اللي انا كنت عايزه ادخله واوريه لكم. الدنيا زحمه النهارده، الباركينج مليان. تارجت من الاماكن اللي الامريكانز بيحبوها هنا جدا، علشان منظمه ومترتبه كده. لبس الاطفال فيها والميك اب وديكور البيوت والحاجات هنا بصراحه بحسها مترتبه ومتنظمه وحاجات نظيفه وكويسه. وطبعا سكشن الاطفال يا خراشي، حاجات خطيره يا سو كيوت. كنت باجي اجيب لبس ولادي من هنا، ولو بجيب لبس لحد هديه او حاجه باجي اجيبه برضو من هنا. تارجت من انظف الاماكن ومن احسن الخامات والستايلات على السوله. هي اسعاره مش ارخص حاجه بس بحسه اشيك حاجه. سكشن كبير الالكترونكس، استنى اوريكم. دي جميع انواع السماعات، سوني الديجيتال كاميراز. كان في حد بيسألني ورينا الكاميرات البروفيشنال اللي عندك. دي كاميرا الجو برو بكل اشكالها باحجامها الصغنونه. طبعا نسيتهم ان هم احجام صغيره. انا اللي جايبني هنا بصراحه كاميرا يا جماعه، انا جايه اختار كاميرا. انا ما كنتش هقول عشان ما كنتش عايزه اعمل ريفيو عنها الا لما اجربها الاول واقرر اول انا اشوف انا هختار ايه اساسا. طبعا حاجات البالك الكبيره دي انا مش هاجي ناحيتها خالص. انا عايزه حاجه تبقى حاجه صغيره، ما بقاش يعني ما تبقاش ملفته قوي للنظر وانا بصور بيها في اماكن عامه. انا شفت الانستا 360 درجه، دي بتصور 360 درجه. شفت الدرون ده، حاجات لذيذه قوي. الاسعار على فكره مش رخيصه خالص يا جماعه. يعني قصه 360 ده ب $500. اللي جنبها اللي هي الشكل ده، دي ب 430. برضو دول اللي هي الجو برو اسعارهم 400. بالنسبه لي اسعارهم غاليه. بالنسبه لجوزي يقول لي لا، اسعار الكاميرات كده ده طبيعي. لو عايزه حاجه كاميرا نظيفه كويسه شايف اسعارهم طبيعيين يعني. بالنسبه لي انا غاليين. ما لقيتش الكاميرا اللي انا كنت عايزاها، اضطر اطلبها اونلاين. بما اننا هنا تعالوا، عايزه ابص على الهوم ديكور، حاجات البيت. كانت في كام حاجه في دماغي عايزه اشوفها في تارجت هنا بالذات. تعالوا يلا نشوف. سكشن الهوم ديكور تحفه، استنوا افرجكم. طبعا مش عايزه اقول لكم السكشن ده اكتر سكشن بتوه فيه. بدخله كده ببقى مش عايزه اخرج منه، حتى لو انا مش عايزه حاجه ببقى عايزه بس ادخل اتفرج وافضل الف فيه. بحس انه يعني بيبعث كده على الراحه النفسيه والسلام النفسي عندي. اتفرج على مجات، حتى مش ببص على الاسعار عشان انا مش هشتري. يعني انا مش بشتري، مش بدور على حاجه معينه. انا بس عايزه امشي كده اخد فكره عن الستايلات الجديده والشكل الجديد وايه اللي بيطلع جديد كل شويه. وبعدين ممكن افتكر ان ممكن تبقى في حاجه عندي ناقصاني لما بشوفها. لكن هو الموضوع بصراحه عباره عن ثيرابي، علاج نفسي كده الواحد بيعمله. يحب يخرج، يتمشى، يقضي الوقت مع نفسه. انا عايزه اوريكم اسعار بس مش عارفه الاسعار مكتوبه فين. $10، $10. والله الاسعار مش غاليه قوي. ده باتر ديش 25$. برك الشاي كيتشن ايه
$2 ده اللي هو البلندر. شايفين النجف اللي في السقف، الفازات، الورد والزرع والديكورات اللي بتتعلق على الحيطة كلها وعلى باب الشقة. الفازة دي تحفة، $10. 3 صبارات الكيوت دول. بحب قوي حاجات ديكور البيت، مغرية وتحسس بدفى كده في المكان. صار ما لقيتش الكاميرا اللي انا كنت عايزاه، مش مشكله، هنطلبها اونلاين وهتجيلنا بعد يومين 3. تعالوا بقى نكمل يلا. انا هتحرك من الباركينج من قدام تارجت، هنروح هناك عند مارشال وبرلينتون، هما الاتنين جنب بعض، وندخل ونشوف شكلهم ايه، ويا رب الاقي فيهم الحاجات الحلوه اللي انا عايزاها. يلا بينا. بصوا ده مارشال اهو، وده برلينتون، الاتنين جنب بعض والاتنين هندخلهم النهارده. نبدأ ببرلينتون الاول. برلينتون من الاماكن الكبيره جدا هنا اللي هي كل حاجه. طبعا هتكتشفوا مع الوقت انه كل ستور هنا بيبيع كل حاجه فمفيش حاجه بقت مخصصه للشوزات، ومبقاش في حاجه مخصصه للشنط، ومفيش حاجه مخصصه للملابس. كل ستور هنا بتاع كل حاجه. انا دلوقتي في سيكشن الشوزات الليديز. انا مفيش حاجه معينه عايزاها، بس انا هفرجكم معايا وناخد فكره عن الاشكال والاسعار، ولو لقيت حاجه حلوه ممكن تنفع للعيد، مثلا تبقى حاجه خريفي كده تنفع للعيد ليا هجيبها. حد يقول لي ايه ده؟ ايه كميه البروبرو ده؟ وايه الكعب ده؟ لا بجد ايه ده؟ ميك اب ميك اب باجز $10. بحب الحاجات اللي هي جيوب كتير دي. $10. $7. الحاجات الدورين اللي زي كده $9. منظمات ميك اب $15. حاجات الاستشوار بقى والشعر. انا كنت بقول لكم الحاجات هنا اكسسبل واسعارها مش عاليه. تعالوا اوريكم بقى الاسعار. مثلا البراش دي ستايلينج براش، حتى يا جماعه يعني دي ممكن تبقى حاجات ايوه مش ماركات معروفه، بس لو ناس لسه جايه وعايزه تجيب حاجه تشغل الدنيا. والله انا اول ما جيت في ماكوه شعر انا كنت شارياها، انا عايزه اقول لكم لحد دلوقتي عندي وحاميه جدا ويعني خطيره، وكانت مش عارفه كام، ب $25 $25 حاجه كده يعني. ففي حاجات مش لازم تبقى الماركات المعروفه، اوقات في حاجات بتبقى يعني دي براش اهيت، السموذنج براش بتاعت يا دوبك تمشي على الشعر تطريه او تهديه. انت بكام يا حاجه لو سمحت؟ اوبس حصل خير حصل خير، محدش خد باله محدش خد باله. $20. مكوة الشعر اهي سيراميك، كام انتي؟ $15. واحدة تانية اهي شكلها احسن شوية $25 $22. بتاعت الكيرلي اللي بتعمل ويفنج دي اهي $17. فده رينجهم، ما بيزيدوش عن كده يعني، ده الرينج. حتى اللي هي البافي العالية اللي هي اغلى حاجة فيهم هي يعني $35. خدوا على هذا الاساس بقى، اغلى حاجة ممكن تبقى كده يعني $12 عشان مفتوحة نزل عليها كليرنس. الحاجات هنا مهياش غالية للناس اللي لسه جاية وعايزة تجيب حاجات لنفسها زيكو بقول لكم برضو الشنط والشوزات هنا اسعارها كويسة جدا. طبعا هو برلينتون مش انضف يعني خامة،
بس في حاجات فيه حلوة جدا، فيه الوان. انا بحب الحاجات اللي هي صوصات كتير دي. محتاجه اركز في اللي انا جايه عشانه. لبس اطفال ايه؟ آم، ابعد يا شيطان. لا احنا تعالوا عشان نروح نشوف سيكشن الولاد عشان نجيب حاجه لحمزه، وكمان ابص على الكليرانس بتاع الحريمي كده يمكن. بنت برضه من الاماكن اللي ممكن تلاقي فيها بيسز كانت عاليه جدا وعامل عليها سيل، نزل حاجات بسيطه قوي. تعالوا شوفوا الشميز ده مثلا. سعر المصنع او سعر الانتاج نفسه كان 58 دولار، 58 دولار، 17 دولار. يعني ممكن تلاقي في حاجات assorted بيجيب الحاجات اللي خلاص assorted وبتجاب هنا بأسعار معقولة جدا. ايه رايكم في الدرس ده؟ انا بحب الحاجات الكلاسيك دي اللي هي تحسوها النقشة بتاعت زمان دي، والرافلز دي بقى، يعني ما اعرفش، ما بحسش ان انا بتضايق منها خالص. 13 دولار. ليه ولا لا؟ سكشن الدرسات، استنوا افرجكم. الحمد لله طويل الارض، عشان معظم الحاجات اللي بتبقى موجوده يعني ده مثلا ب17 دولار. 17 جامب سوت، 16 ميني دريس، 11 تحسوه بيتش دريس كده، فستان بحر. 17. انا حاسه ان الاسعار كلها شبه بعضها يعني. ده ب35، ده اللي يعتبر يعني ها شويه عنهم. الديزاين حلو، اللون خير اللهم اجعله خير. ايه ايه الاورنج اللي منور عينيا، وجعتني بس من اللي بصاله. في حاجات فشتيشي بقى شفتيشي فشتيشي كده. اعتقد دي حاجات بحر دي ولا ايه، رب بحر وحاجات كده. اننا في كليرونس وفي فتره انتقاليه ما بين الصيف والشتاء، وهم هنا بينزلوا حاجات الصيف بسرعه جدا. ان الشتاء يتشال والصيف يتحط. فالحاجات مسحوبه كتير من المكان، يعني في حاجات شايلينها كتير جدا من المكان وسايبين. حتى في صيفي، يعني الصيفي نزل، الصيف الجديد نزل. الكويس في الموضوع انه في كوتس عليها كليرانس، الجواكت عليها كليرانس. وانا ما اشتريتش جواكت في بدايه الشتاء ده، ولان كان عندي حاجات شاريه من الشتاء اللي فات جديده لسه ما اتلبستش يعني بالكم اللي يخليني اجيب حاجه غيرها. فبفكر لو لقيت حاجه كويسه في الكوتس حريمي نازل عليها كليرانس ممكن اجيبها. تعالوا نتفرج كده. يعني مثلا انا ما عنديش حاجه على فواتح خالص، وده عاجبني شكله. ده عاجبني شكله. انا اصلا بحب الحاجه اللي هي الياقه بتاعتها فيري كده، بحس انها بس هو زي الشمواء او يعني الخامه دي نازل عليه خاص. هو كان من 60 دولار نازل ل18 دولار. والطول ده حلو لان انا عندي حاجات كوتس طويله، ما عنديش الجواكت القصيره دي. فهقيسه كده واشوفه. انا في العادي السايز بتاعي اكس لارج مش لارج، فهشوف ده كده هيظبط عليا ولا ايه. طبعا هي الناس ما بتقيس في المكان كده عادي بس لان هو جاكيت فانا عادي يعني قسته على انا حاساه ماسك شويه. هو بيقفل وكل حاجه ويعني مظبوط، بس ماسك، حاساه مش مريح. وانا بحب اجيب الحاجه تبقى يعني ايه مريحه شويه. ف بس هو شكله حلو.
وسعره احلى يعني، نازل بصوا من $60 ل $18. ف عاجبني انه فاتح وانه شبه الجلد كده، بس هو مش جلد، هو زي شموع كده. مش عارفه، واحده عدت دلوقتي امريكيه عماله تبص كده، فبقول لها عاجبك؟ قالت لي اه حلو، انا جيت الاسبوع اللي فات وشوفته بس ما اخدتوش. هو ميديوم؟ قلت لها لا هو لارج. آه بكام؟ قلت لها ب$18. قالت لا لازم تاخديه. قلت لها ماشي ان شاء الله. ايه رايكم؟ جينا سكشن البويز، الصبيان. حمزه مقاسه مقاس 10 يعني. خصوصا ده تومي هالفيجر $8. طبعا هو تومي هالفيجر في الحقيقه سعره مش كده يعني. شامبيون $7. حلو ده. انا ممكن اجيب له حتى الحاجات مش لازم تبقى اليوم العيد يعني، ممكن تبقى للصيف بقى يعني. الحاجات دي بصوا سعرها اصلا نازل لكام. انا عايزه اجيب له حاجه زي شميز كده. بومه يعني. هو سعره بيفرلي هيلز بولو كلاب، بولو $5. يا لهوي حلو ده. انا حتى لو هخليه يختار منهم واحده للعيد بقى. حلو ده، تقيل اهو شويه وكم. شوف كده لو لقينا عليه بنطلون. عجبني ده، ده حلو. النغمشه دي والالوان المبهجه دي و $7 يعني. ومقاسه حلو قوي، عجبني. بصوا اديداس ب$40 يعني، وصل لك مقاس 10 12 مقاس حمزه. انا اصلا واقفه في السكشن اللي هو مقاسات حمزه يعني، ف حلو قوي. لقيت ده برضو ابيض، شكله حلو قوي، $8. وهودي ينفع يلبسه دلوقتي لو حب، لو الجو برد يعني يوم العيد يلبسه، او لو كده يخليه بقى للشتا الجاي. بفكر في البنطلون ده يبقى ماشي مع الهودي ده، لو قرر يلبس ده يعني يوم العيد يبقى مع بعضه، لو الموضوع فيه صيف او حاجه يلبس ده، او يلبس ده الصبح واحنا رايحين نصلي العيد مثلا، بيبقى الجو برد شويه. انا عن نفسي بقى كماما بعشق السيتس اللي هي بتبقى جايه مع بعضها دي، يعني يبقى الشميز وجاي معاه القطعه التانية بتاعته. توفيق بيوفر على الامهات كتير. السيت دي على بعضها ب$13. حابه قوي الاسود في الجري، والنقرشه بتاعتها الشغل بتاعها سيمبل قوي، عجباني. هاخدها له للصيف برضه. كده حمزه خد كفايته، انا بس هجيب له بقى ترنج العيد. عجبني قوي، لقيت بومه ده ست على بعضها. بصوا سعرها المفروض ب 52 $52. بصوا المحل بيبيعها بكام؟ ب $20. هاخد له. انا حاسه ان مقاسها مريح، هتبقى حلوه ليه في البيت. بس انا لو لقيت حاجه اكبر يعني، لو لقيت الميديم هجيبها برضو. في حاجات اهيت على بلاك. ده المقاس بتاعه بقى، هيبقى اكتر مريح شويه. بصوا يعني كانت ب$40، باع ب$20. خلصنا كل حاجات حمزه، جاب هدوم العيد وجاب ترنج العيد وجاب كل حاجه تمام. تعالوا بقى نروح سكشن الهوم ديكور او حاجات البيت، علشان نتفرج على كام حاجه كده، ولو لقيت الحاجات اللي عجباني اللي في دماغي اللي بدور عليها هوريها لكم طبعا. $12 هتلاقي برضو $12. يا خالتي على السكرية. $5. بس المجات الجميلة.
3 مليون. خلاص ما قلتلكوش مليون بكام؟ $7. كان ب10 ونزل 7. خلاصي $10 اعتقد دي رينج كل الحاجات بقى. الحقوا الله، $6 سهولة قوي. كب كيك ميمي تقريبا. دايما لا حاسه ان انا هكسر حاجه، لازم اكسر حاجه. والله عمري ما كسرت حاجه، بس يعني مش عارفه ليه حاسه ان انا هكسر حاجه دلوقتي. ستيتش. الحاجات دي كلها رينج اسعارها كده. العلب بقى بتاع التلاجة ودرج التلاجة والحاجات دي، اسعار يا نشوة. $5. $5. انا عايزه مفرش لترابيزه المطبخ بتاعتي. ترابيزه المطبخ بتاعتي مدوره، ولسبب ما جبتها قبل كده مستطيله. انا اصلا عندي ترابيزه تانية السفره مستطيله، فكنت جايباها ليها طقم الشاي. خلاص عايزه مفرش سفره مدور. نكمل. بس الحاجات اللي بترصص عليها البيض، مجات الثيرمال مج والحاجات اللي هي الحراري دي. اسعار حد يفكرني. $13. $10. في حاجات هتبقى يعني على حسب الحاجات، ما بتتعداش $20، يعني ما فيش حاجة هتتعدى $20 في برلنت، خصوصا في الحاجات دي. الله الصينية كيوت، حلوة اوي الصينية دي. 13. الله جميلة، حلوة، تتحط في نص الترابيزة كده ويتحط عليها مثلا حاجات معينة. دي المات، البليس مات بتاع ترابيزة المطبخ. بيعشقوا الترتر. بيعشقوا الترتر، مش فاهمة في ايه. على كل حاجة، شوزات تلاقوا ترتر، استرسات تلاقوها في كل مكان. بيعشقوا الاسترسات. $17. اوكي. انا بحب اتفرج كده يعني بحس ان الفرجة في الحاجات دي حقيقي، بحس ان الفرجة في وسط حاجات المطبخ دي بتجيب راحة نفسية للواحد. حتى لو مش هتشتري، بس تتفرجي كده على حاجات وتحسي بمتعة. رضات الشاي مكملة معانا بكل ألواناتها وأشكالاتها. ده اللي بيصفر تقريبا. طهاري حلوة، أنا بحب البراند دي في حاجات المطبخ. $13. استنى سمعت عنه. بصوا الأسود بتاعه، تلاقوا نفس السعر. حلال. يا لهوي انتي تقيلة كده ليه؟ انت ايه، سيراميك؟ لو السعر مكتوب تحت فانسوا ان انا كام مش شايفة. $50. بتقولها ده لازم تبقى كده. الميكسر، الحاجات اللي نخلط فيها وبرادات فوق، تكملة البرادات، تكملة استف البرادات فوق. دي ايه؟ كسرولة عادي، فكرتها حلت. $25. ستانلس، انا بحب الستانلس عندي واحدة زي دي بس على صغير شوية. برادات الشاي مكملة معانا. شفتوا بقى البان اللي هي المقلاية بتاعت انواع واشكال بقى، دي السيراميك، دي النون ستيك ألمونيوم بس غير لاصق. بحب التيفال بصراحة، يعني أنا بلف وأروح للتيفال. بصوا الكبيرة دي
حلو قوي. اهم حاجه تبقى تقيله، انا حاساها تقيله كبيره. بصوا قد ايه. حلوه لتشويح فراخ، تشويح كبده. فين السعر؟ $20. والله جميله على فكره. انا حاسه ان هي سيراميك، بس برضو انا بحب التيفال، بحسه خفيف. ترابيزات، كومودينيات. بس الكومودينو ده $70. اباجورات طبعا. ستاير، عايزه اقولك الستاير بتتباع هنا جاهز. بيقول لي بيجيب لك كام قطعه وطولها قد ايه وحجبه للضوء ولا مش حجبه للضوء وسعرها كام واشكال والوان. طبعا كل ستايري بجيبها برضو من هنا، معظم ستايري جايبها من هنا، يا من وول مارت يا من مارشال. الطقطقه دي عندي اختها جايبه منهم 2. حلوين قوي، حطاهم في الكورنرز كده في الواحده ب$40. الله، الكبيره دي ما كانتش موجوده المره اللي فاتت، ب$90. دي الكبيره بتاعتها. الطقطقتين الصغنطوطين دول انا كنت جايباهم، حطاهم في الكورنر عندي، واحده في الليفينج يعني، حطاهم كده في زوايا كده. كراسي بقى مكتب وحاجات، كراسي تسريحه. شوف الترابيزه دي $50 حديد، ومرايه من هنا كيوت حلوه. براويز بقى العشق. الحاجات اللي هي التافهه دي قوي، بس بتدي شكل للمكان غير طبيعي. انا على فكره عايزه اجيب مرايه عندي، عايزه اجيب مرايه للصاله عندي عشان ابقى اصور لكم فيها حاجات، ولو بعمل ريفيوهات عن لبس معين او عن حاجه معينه. عندي مرايه فوق في اوضتي، بس انا عايزه اجيب مرايه في الصاله تحت عشان لو بوريكم حاجه ايه اوريها لكم يعني فيها. دي ب$60. انا حاساها مش عريضه قوي، صغيره كده ومش وعاديه مفيهاش حاجه. بصوا الكبيره قوي دي. شايفين بقى البراويز، وعندهم حتى السجاجيد من اللي هي الخفيفه يعني الحلوه. لو احنا مش اماكن بتبيع سجاد يعني، اللي هي اللي بتبقى فيها كل الاشكال والالوان والمقاسات يعني، ممكن تبقى حاجه انت عارفه انها هتنفع في الصاله، تنفع في اوضه الاولاد. الوانات كلها نيوترال عشان تمشي مع اي حاجه. انتيكات وزرع وحاجات. انا الزرعه برضو اللي عندي في الباهه برضو من هنا، ومعظم الانتيكات برضو جايبينها من هنا. بصوا الانتيكس يعني، دي مثلا ب$7 الريشه دي. $15. زلومه بكام؟ 13. كل الرينج الاسعار زي ما بقول لكم في الحدود دي، مش هتلاقوا حاجه معديه ل20 او ال25، الا اذا يعني كانت حاجه يعني ايه. الله حلو قوي ده، $8. كيوت بيرقصوا. الديكور بتاع الجناين قدام البيت او حاجه. خلاص كده اكتفيت من برلينتون. طبعا في مرات كتير جاية هنبقى فيه بشكل مفسر اكتر عن الحاجات اللي موجودة هنا، ولو انا بعمل شوبينج تاني لحاجة معينة. في مرات كتير برلينتون ما بيبطلش يعني، على طول احنا بنيجي هنا لحاجات كتير، فهيبقى في فيديوهات كتير برضو عنه بشكل مفسر اكتر الفترة اللي جاية، بس على ما يظبطوا بس المرحلة الانتقالية بتاع الشتاء والصيف والتظبيط الحاجات دي كده. طابور قد ايه؟ طابور طويل، مطولين في الطابور. خلاص مروحين بقى كده، خلاص اليوم خلص. حاسه ان احنا توفقنا النهارده. الولاد مش معايا وانجزت حاجات كتير، جبت لحمزه كل الحاجات اللي هو ناقصاه، وكمان لما دخلت مارشال لقيت الحاجات اللي انا عايزاها. كنت عايزه 2 سيتس كده للبيت حلوين شيك استقبال. ان شاء الله المره الجايه الفيديو الجاي انا ناويه اعمل شوبينج الهوم ديكور للحاجات بتاع البيت، لان انا بصراحه عايزه حبه حاجات للبيت كده. المره الجايه هنروح وول مارت. انتوا عمركم ما رحتوا معايا وول مارت. وول مارت فيه سيكشن كبير برضه، دور كامل لحاجات البيت. اتمنى تكونوا انبسطتوا في اللف معايا النهارده، واتمنى الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم على خير يا رب الفيديو اللي جاي.